الله الرحمن الرحيم، مع درس جديد من دروس الرسم الفني والهندسي للفرقة الأولى جميع المعاهد الفنية الصناعية، الشعب الميكانيكية والشعب الكهربية وقسم التبريد وتكييف الهواء. الأول هناخده دليل رأسي، إن أنا هترك مسافة من فوق قد مسافة من تحت، سنتي فوق وسنتي من تحت، وناخد دليل رأسي بالشكل دوت. بعد ما خدنا الدليل الرأسي ناخد دليل أفقي، إن أنا بنثبت المسطرة على الدليل الرأسي وننزل تحت كده، هاخد خط أفقي دليل عشان نثبت عليه في المسطرة أيضا. ومعانا رسمة جديدة عبارة عن تماس من الداخل وتماس من الخارج، قوس يمس دايرتين من الداخل وقوس يمس دايرتين من الخارج، ومعايا خط يمس دايرتين من الخارج، ومعايا مجموعة من الدوائر بأقطار معينة والمحاور. طبعا هنبدأ بالمحاور الأول. أول حاجة هنبدأ بالمحاور. طبعا اتعودنا مع بعض إن نرسم. لو أنا بصيت هنا هنلاقي ده محور أفقي وده محور رأسي وده محور رأسي وده محور أفقي، يبقى عندي محورين أفقيين وثلاثة رأسي، يعني معايا 5 محاور. طب أبدأ منين؟ ممكن أبدأ بالمحور ده والمحور ده، ممكن أبدأ بالمحور ده والمحور ده، المهم أبدأ بمحور أفقي ومحور رأسي. هنفترض هنبدأ بده الأول. بالشكل دوت مثلا أهي. وأنا المحور خط خفيف ولكن أنا منتقل فيه شوية برضه عشان يبان في التصوير. وهنيجي نثبت المسطرة على الدليل الأفقي وناخد محور رأسي بالشكل دوت. خدنا محور رأسي، محور رأسي دوت والمحور الأفقي دوت. طبعا المحور الأفقي دوت قصاد دوت بالظبط. طيب بين المحور الرأسي ده والمحور الرأسي ده كام يا شباب؟ 30 و40. 30 و40 يعني 70. يبقى ناخد من النقطة دي للنقطة دي 70. ادي المسطرة هناخد 70، ناخد نقطة. وما ننساش من هنا لهنا كام؟ من المحور ده للمحور ده كام؟ 30. يبقى ناخد 30 كمان. خدنا 30. من النقطتين دول ناخد محاور رأسية، ناخد المحور الرأسي الرئيسي دوت الأول أهو. هنلاقي محور تاني يا شباب، المحور الأفقي دوت يبعد عن المحور الأفقي دوت مسافة كام؟ 90. يبقى أنا هنقيس من هنا لأسفل 90 90 وناخد نقطة. أدي 90. الرسمة جت للأسفل شوية بس عادي أهيت، وناخد نقطة. المفروض الخط ده بقى المحور ده يوصل للأسفل كده لحد النقطة دي، وناخد من النقطة ديت نمسح ده شوية وناخد محور أفقي على بعد كام؟ اتفقنا ده محور الأفق دوت يبعد عن محور الأفق دوت مسافة 90. فهنيجي كده وناخد 90 اهيت، كده اتقطعت في نقطة اهيت. يبقى المركز دوت اللي هو ده، والمركز ده اللي هو ده، والمركز طبعا المحور ده مش هيتقطع مع ده هيتقطع مع اللي جاي من ال30. يبقى أنا المفروض أثبت ده كده على الأفقي وأجي من ال30 يا شباب أهي، نقطة 30 أهي، وأنزل إيه؟ أنزل لأسفل كده، محور يتقاطع مع الأفقي أهو. يبقى المقصود مش ده، السنتر ده مش معايا، السنتر ده اللي معايا.
أو نلاحظ تاني أدي السنتر 1 2 دوت اللي هو دوت يا شباب 3 بكم محور؟ 1 2 3 4 5. يبقى أنا عندي 3 سناتر أو 3 مراكز. نبدأ نرسم الدوائر طبعا هنرسمها بالبرجل. معايا الدايرة الكبيرة دي كام؟ 44، يبقى دي زيها برضو بالظبط 44، قطرها 44. يبقى نفتح فتحة مقدارها نصف القطر اللي هي 22، ونيجي هنا واخد دايرة، ونيجي هنا ناخد دايرة. تمام. في دايرة تانية ار 22؟ لا مفيش دايرة تانية. الدايرة الصغيرة اللي جوه بيقول لي فاي 30 تو دايمتر، يعني دايرتين فاي 30. فاي 30 اللي هي الدايرة الصغيرة دي والدايرة الصغيرة دي 30. يبقى نفتح كام يا شباب؟ 15. افتح 15 واركز في المركز دوت، واخد سيركل زي دي كده، واجي هنا برضو اخد دايرة تانية. طب في دوائر تانية؟ في دوائر تانية. الدايرة الكبيرة ده يا شباب فاي 60. يبقى نفتح 30، نفتح فتحة البرجل 30، واركز هنا واخد كويس انها كملت معانا يعني اهيت 30 زي ما انت شايف كده. طب الدايرة الصغيرة اللي جوه ديت معمول الفاي بتاعتها 26. فنفتح اسف، نفتح 13 ونيجي هنا في السنتر وناخد الدايرة بتاعتي. في مجموعة دوائر 6 دوائر مرسومة على دايرة محورية. الدوائر دي يا شباب الفاي بتاعتها 10. بقول لي 6 دايمتر أو 6 دوائر، فاي 10، يعني كل قطر كل واحدة 10، يعني نفتح كام؟ 5 مرسومين على دايرة محورية. الدايرة المحورية دي قطرها اهو باين 42. 42 يعني قطرها نصف قطرها 21. يبقى انت هتيجي تفتح 21 بالبرجل، تركز في السنتر، تاخد دايرة محورية. يعني ده شرطة كبيرة، شرطة صغيرة، شرطة كبيرة، شرطة صغيرة، شرطة كبيرة، شرطة صغيرة، وبالمثل. طيب هنحدد عليها السناتر بتاعت الدوائر دي ازاي؟ انا عندي سنترين، ادي 1 ادي 2. ادي 1 قطع مع دوت، ادي سنتر وادي سنتر. نرسم عليهم الدوائر الاول. الدوائر طبعا يا شباب فاي 10. يبقى المفروض افتح 5 واجي هنا واخد دايرة، واجي هنا برضو في السنتر هنا واخد دايرة. بعد كده طبعا فاي 10 انا بفتح 5. طيب في نقطة بقى هنا مهمة جدا. الدوائر ديت الزوايا بينهم كام؟ عاوزين نلاحظ الحتة دي شوية كده يا شباب. 1 2 3 4 مرسومين في نص دايرة، دول مرسومين في نص دايرة. طيب لو انا خدت ده السنتر، يبقى بين السنتر ده والسنتر ده زاوية، وبين السنتر ده والسنتر ده زاوية، وبين السنتر ده والسنتر ده زاوية. يبقى دي زاوية، بين دي ودي زاوية، وبين دي ودي زاوية، وبين دي ودي زاوية، يبقى 3 زوايا. طب ال3 زوايا 180 على 3 ف60. يبقى بين كل دايرتين زاوية مقدارها كام؟ 60 درجة. طب 60 نعملها بالمثلث الثلاثيني 60. ازاي؟ تعال نشوف مع بعض. لو انا ثبت ده مثلا كده، اطلع لفوق كده شوية عشان الدنيا تبان. لو انا ثبت ده على الدليل كده يا شباب اهو، على الدليل بتاعي، وهنيجي بالمثلث التلاتيني 60، ولكن بالزاوية كام؟ بالزاوية 60. طب دي الزاوية 60،
دي الزاوية 60. يبقى أنا لو جيت كده وثبت ده كده يا شباب وجيت كده، طبعا دي مش هتبقى 60 على ديت، لا أنا هنثبت كده، المفروض تثبت كده، ثبت كده على الدليل الرأسي، ونيجي بالزاوية 60 أهي الزاوية 60. المفروض الزاوية 60 تمشي كده وتمشي كده يمين وشمال أهي. ثبت على الدليل الرأسي، حرك المثلث أهي لحد ما يجي فين؟ عند السنتر أهو. أهو يبقى بين الخط ده والخط اللي هاخده هنا 60 أهو. تمام كده؟ طب 60 هنا وهتبقى في 60 هنا برضه، في مركزين، نقطة فوق ونقطة تحت. أقلب مين؟ أقلب المثلث وأجي تاني. أيوه، أهم حاجة دليل الرأس ميتحركش أهو. النقطة دي لو أنا خدت نقطة هنا ونقطة هنا يبقى بين الخط ده والخط ده برضه 60. يبقى أنا كده وصلت. أدي النقطة ديت ناخد منها دايرة، والنقطة ديت ناخد منها دايرة. يبقى أنا وصلت كده للسنتر، كل دايرة بينها وبين السنتر التاني زاوية 60 درجة بالتمام والكمال. وهيت طبعا متاخدينها على الجهتين. الدايرة اللي مش واضحة معايا ممكن أوضحها أكتر أهي. كده رسمت الدوائر بتاعتي على المحيط. فاضل يتبقى القوس دوت يمس الدايرتين دول من الداخل. طب أي قوس يمس دايرتين من الداخل يا شباب؟ طبعا احنا قلنا التماس من الداخل نعمل عملية جمع، خدناه في حلقة قبل كده، والتماس من الخارج نعمل عملية طرح. نعمل عملية ايه؟ طرح. طرح ايه وجمع ايه؟ تعال نشوف كده مع بعض. هنقول له بما ان التماس من الداخل هنعمل عملية جمع. نجمع ايه بقى؟ هذا القوس بيمس الدايرة دي بيمس الدايرة دي، يبقى هنقول له ارك اللي هو القوس يعني زائد R1 بتساوي ارك زائد R2 اللي هي الدايرة التانية بتساوي ارك بكام؟ ب23 زائد الدايرة الأولانية بكام؟ ده هما الدايرتين زي بعض والقطر 22، ب23 زائد 22 و23 برضو زائد 22 عشان الدايرتين قد ايه يا شباب؟ قد بعض. 2 و3 5، 2 و2 4، 2 و3 5، 2 و2 4، يبقى 45 مللي و45 ايه مللي. هنفتح فتحة مقدارها، نفتح فتحة مقدارها 45 ونركز في مركز الدايرة اللي نصف قطرها 22، وبنفس الفتحة التانية برضه 45 نركز في مركز الدايرة اللي نصف قطرها 22. يبقى في الفتحتين قد بعض مقدارهم 45. هنيجي نفتح فتحة 45 بالبرجل اهيت، ونبدأ أركز مرة هنا. طبعا القوس كده يا شباب جاي كده يبقى مركزه هنا، يبقى هنيجي هنا وناخد قوس كده وبنفس الفتحة قوس كده، لأن الفتحتين قد إيه؟ قد بعض. الفتحتين بتوعي قد بعض. طبعا الأقواس ديت زيادة عن اللازم، نعمل لها عملية تهذيب كده. وصلت لنقطة تقاطع القوسين. هنوصل نقطة تقاطع القوسين بمركز الدايرة الأولانية اللي هيمسها القوس وبمركز الدايرة التانية اللي هيمسها القوس، وبكده هنوصل لنقطة التماس الأولانية ونقطة التماس اللي هي يا شباب التانية اللي هي التانجنت 1 والتانجنت 2. طيب بعد كده هنيجي جايب البرجل بتاعي وفاتح مسافة من هذا المركز للتانجنت 1 أو التانجنت 2 أهي، وهنعمل عملية معاينة أهي. لقيتها جت معايا فعلا أهي عشان في دقة في الرسم أهي. وبكده خلاص القوس الأولاني. نخش على القوس التاني اللي هو دوت، اللي هو قوس بنصف قطر 105 يمس الدايرة دي ويمس الدايرة دي منين؟ من الخارج. يبقى هنقول له برضو حسبة صغيرة بما أن التماس من الخارج
من الخارج هنعمل عملية طرح. طيب نعمل عملية طرح، نطرح ايه بقى؟ ار ارك ناقص ار1 وار ارك ناقص ار2. طيب ار ارك بكام؟ ب105 ناقص ار1 بكام؟ هو بنص ده وده، يبقى 105 مرة ناقص دي اللي هي 22، ومرة ناقص ديت اللي هي 30 اللي هي قطرها 60، يبقى نصف قطرها كام؟ 30. 2/5 3 و2/10 8، يبقى 83. طيب 0/5 هي 5 و3/10 7، يبقى مرة هنفتح 83 واركز في الدايرة اللي نصف قطرها 22، يبقى مرة هفتح كام يا شباب؟ 83. ادي 83 واركز في الدايرة اللي نصف قطرها 22 اللي هي طبعا الصغيرة اللي هي دي. طيب القوس جاي كده، يبقى مركزه فين؟ هنا في الداخل، يبقى هركز هنا سن البرجل وناخد قوس كده وافتح فتحة تانية مقدارها 75 واركز في الدايرة التانية من 75 واركز في الدايرة دي يا شباب واقطع. طبعا هو ما قطعش، وبالتالي انا هنمد ده شوية تاني، اهو. طبعا من حسن حظه او من سوء حظه جه هنا. هنبدأ بقى ده نوصله يا شباب، نعمل عملية تهذيب برضو للرسمة كده. النقطة دي هنوصلها بمركز الدايرة الأولانية على استقامتها لحد لهنا، وبرضو هنوصلها بمركز الدايرة التانية على استقامتها للخارج، يعني عشان يوصل لتي 3 وتي كام يا شباب؟ وتي 4 وتي كام؟ 4 اللي هو التانجنت 3 التانجنت ايه؟ 4. طيب بعد كده هتيجي للبرجل وتركز في النقطة دي بتاعت القوس وتفتح فتحة من هنا لتانجنت 3 ونعمل عملية موائمة سريعة اهي، وفعلا جات في دقة برضه في الرسمة اهي. طبعا السن شكله جاب اخره يعني. فاضل يتبقى لي الخط اللي بيمس الدايرتين منين؟ من الخارج. طب خط يمس دايرتين من الخارج نعمل معاه ايه او بيتم ازاي؟ تعال نشوف ازاي هنرسم خط يمس دايرتين من الخارج. هنيجي نوصل المسافة بين المركزين الأول أهي كده، وصلت المسافة بين المركزين وهنقسمها. طب هنقسمها ازاي؟ كلنا فاكرين تقسيم قطعة مستقيمة لنصفين متماثلين. هنركز هنا فتحة أكبر من نص أهي، وقوس فوق قوس تحت بنفس الفتحة، نركز هنا ونقطع ده ونقطع ده. طب ده منقطعش أهو، كملوا. بعد كده طبعا السن شكله كده جاب آخره، نركب سن للبرجل برضو بالمرة يعني. مم. بعد كده يا شباب هنلاحظ هنوصل ما بين نقطة تقاطع القوسين فوق وقوسين تحت، نوصلهم بإيه؟ ببعض، نوصلهم ببعض. ركز أكتر أهي، نوصلهم ببعض هنا عشان نحصل على مين؟ على المنصف أهو. طيب المماس اللي أنت عاوز المنصف هنا أهو نقطة أو مثلا. طب أنت عاوز تاخد المماس هنا، يبقى هترسم نص دايرة في الناحية دي. طب نص دايرة ازاي؟ ما انت واخد المنتصف، هتيجي قايس المسافة دي
وتيجي عامل كده عشان توصل لدي. طب بعد كده هتعمل حسبة صغيرة تانية. ايه الحسبة الصغيرة؟ الحسبة الصغيرة انك هتطرح نصف قطر القوس الكبير، نصف قطر الدايرة الكبيرة الصغيرة من نصف قطر الدايرة الكبيرة. الخط بيمس الدايرة دي والدايرة دي، يبقى هتطرح ار الكبيرة ناقص ار الصغيرة. طب ار الكبيرة بكام يا شباب بتاعت دي؟ قال لي الكبيرة عندي بفاي 60، يبقى ار 30، والصغيرة برضو عندي اللي هي اللي من بره دي 22. 22 من 30 يديني 8 ايه ملي. يبقى انت هتفتح برجة الفتحة مقدارها 8 ملي، تفتح البرجة الفتحة مقدارها 8 ملي، وتبدأ ترسم في الدايرة، ترسم دايرة في الدايرة الكبيرة. هذه الدايرة هتتقاطع مع القوس في نقطة. هتبدأ بتوصيل هذه النقطة، المركز ديت مع النقطة دي على امتدادها بالشكل ده اهو. هتطلع عندك تانجنت تانية اهي، تانجنت 5 مثلا، ودي المماس الأولاني. طب أنا عاوز أخد خط من اهو يوازي ده، من هنا يوازي ده بمين بقى؟ تيجي من المثلث كده وتثبت المثلث على النقطة اللي أنت عاوز تاخد لها موازي، والمسطرة تحتيه، وتبدأ تحرك المثلث لأعلى أهو لحد ما تيجي عند السنتر اللي أنت عاوز تبقى أهو، وتيجي واخد خط. هذا الخط هيقطع الدايرة من بره في تانجنت 6 أو تي 6. هتيجي موصل ما بينهم، تحصل على المماس المطلوب. طبعا انت عارف ان اي مماس بيكون عمودي، خط المركز الواصل على المماس بيكون عمودي عليه، يعني دي المفروض تكون ايه؟ عمودي، ودي برضو تكون ايه يا شباب؟ بتكون عمودية. طبعا بكده اترسمت الرسمة بتاعتنا. ما ننساش ان انا اي عمليات مساعدة بنسيبها في الرسمة، اي عملية مساعدة بسيبها في الرسمة بتاعتي، عشان دي دلالة ان انا مش مفبرك الرسمة، وتكون الرسمة كده خلصت. بعد كده بتحط ابعادك زي ما احنا متعودين، وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقة النهاردة، على امل اللقاء بكم في الغد القريب ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.